يعني ايه تبدا بفكره بسيطه تحول لعاده يوميه في حياه ملايين الناس؟ ويعني ايه يبقى مشروعك هو اول حاجه الناس بتفكر فيها كل يوم الصبح؟ اسمعني كويس علشان القصه دي عن راجل الظروف كلها كانت ضده. راجل اتولد في حي فقير جدا في بروكلين في نيويورك. ابوه كان بيشتغل شغلانات مؤقته وكل شويه يخسر من شغل للتاني، وعاش الراجل ده طفوله صعبه كلها خجل ومقارنه وحرمان. بس كان عنده حاجه واحده بس، حلم. قال لنفسه انا مش هكمل في السكه دي، انا هكون مختلف. كبر ودرس بمنحه رياضيه واشتغل في التسويق، وفي سنه 82 اشتغل في شركه صغيره بتبيع حبوب قهوه مش مشروبات. مكان بسيط اسمه ما كانش لامع، وكان عنده 4 فروع بس. وفي يوم سافر ايطاليا في رحله عمل تبع الشغل، شاف هناك حاجه غيرت حياته كلها. شاف الناس في الكافيهات مش بتشرب قهوه وخلاص، الناس بتعيش اللحظه، بيتكلموا وبيضحكوا وبيرتاحوا في وسط موسيقى دافيه واجواء هاديه. رجع بعين جديده وقال انا مش هبيع قهوه، انا هبيع احساس. كلم اصحاب الشركه وقال لهم ليه ما نخليش المكان ده تجربه، موسيقى، كراسي، دفى، مش بس قهوه في كوبايه بلاستيك. ضحكوا عليه وقالوا له انت مجنون يا عم، قهوه ايه دي؟ الناس تاخدها وتمشي مش تعيش جواها. فقرر يمشي ويفتح مشروعه الخاص. فتح فرع صغير بموسيقى هاديه وكراسي مريحه وابتسامه حلوه من الناس اللي واقفين بيخدموا في المكان. مكان يخليك تحس انك مش غريب، انك في بيتك. والناس جت عشان اللحظه مش عشان بس المشروب. وبعدها اشترى الشركه القديمه بتاعته بالكامل، وقرر يخلي فكرته القديمه حقيقه ويبدا من جديد باسم قديم بس بروح مختلفه. النهارده بقى اكتر من 35,000 فرع حوالين العالم، في كل شارع، في كل مطار. الناس بتدخل مش عشان القهوه، لكن عشان اللحظه اللي بتفصلهم عن الزحمه. عارفين مين الراجل ده؟ ده هوارد شولتز. والشركه اللي بنت عالم من مشروب بسيط دي ستاربكس. ستاربكس اللي بتشرب منه كل يوم بدات بحلم بسيط جدا من شخص محدش آمن بيه. فاحنا نتعلم ايه من القصة دي؟ خليك ذكي واربط منتجك عاطفيا بالناس. خلي الناس تحس انها جزء منه، مش مجرد حد بيبيع حاجة وخلاص. ومش لازم تكون صاحب الفكرة، كفاية انك تكون صاحب نظرة وعندك رؤية. وخلي بالك اللي يضحك عليك النهاردة ممكن يسقف لك بكرة. وعاوز اقول لك كمان الفقر مش نهاية، ساعات بيكون هو البداية. القهوة في الكوباية زي الفكرة في دماغك، ملهاش طعم الا لما تخرجها للعالم. وانا بقول لك لو عندك حلم حتى لو بسيط، حتى لو الناس مش شايفاه زيك، ابدأ وخلي فكرتك تبقى عادة في حياة الناس زي ما حصل مع ستاربكس.